عندما يسدل الليل ستائره وتتكحل السماء بالسواد المخملي، تسمع هنا على مشارف هذه الصحراء أصوات متداخلة غامضة تمتزج فيها الهمسات بالهمهمات، تتصاعد بين الحين والآخر مصحوبة بصيحات مبحوحة تخترق السكون بشكل مخيف. تقول القصص الشعبية المتداولة لدى السكان المحليين إن كائنات ليلية غير مرئية ذات طيف شفاف تتجول خلف النتوءات الصخرية والكثبان الرملية، تشع من عيونها أضواء غريبة تخترق عتمة الليل بشكل مرعب. وتظل هذه الكائنات في تجوالها الليلي إلى ما قبل بزوغ الخيط الأبيض من الفجر. وبحسب الموروث الشعبي الشفهي فإن هذه الكائنات تشير إلى عالم آخر، هو عالم الجن السفلي الذي يتخذ مشارف الصحراء موطنا له، ويظل كامنا نهارا في ظلام الدهاليز السرية داخل الكهوف والمغارات الممتدة تحت الأرض. إنها يا سادة كهوف تلمسان العتيقة. في هذا الفيديو الحصري نخترق عتمة الدهاليز السرية بالكهوف التلمسانية، ونكشف غيض من فيض أسرار الزمن القديم في الجزائر، ونجيب على التساؤلات: هل أتى إلى هنا قوم عاد؟ هل حقا يسكن الجن في دهاليز هذه الكهوف العجيبة؟ هيا بنا إلى التفاصيل الكاملة. جغرافيا تقع الدائرة المركزية لهذه الكهوف والتي تشتهر بكهوف بني عاد في ولاية تلمسان، وتصنف باعتبارها واحدة من أكبر كهوف العالم، حيث تتواصل دهاليزها السرية على عمق يتجاوز 57 مترا تحت سطح الأرض في منطقة السفوح الجبلية والهضاب، وتمتد جنوبا حتى ولاية النعامة بوابة الغرب الصحراوي، وتتسم بثبات درجة حرارتها عند 13 درجة مئوية طوال العام، مما يجعلها باردة في الصيف ودافئة في الشتاء. وتاريخيا يعود اكتشاف هذه المغارات إلى قرون عديدة خلت من قبل الأمازيغ الذين اتخذوها في البداية حصنا لهم. وتذكر المصادر التاريخية أن المجاهدين الجزائريين استخدموها كملجأ لهم ومخزن لحفظ أسلحتهم خلال حرب التحرير، مما جعل سلطات الاحتلال الفرنسي تغلق جزءا منها بالأسمنت. أعيد فتحه عقب الاستقلال مباشرة. ومع إطلالة القرن العشرين بدأت أولى الاستكشافات العلمية والجيولوجية لهذه الكهوف، وتتابعت هذه الاكتشافات بعد ذلك بواسطة فرق علمية بحثية من داخل الوطن وخارجه. وكان من أبرز ما تم اكتشافه التكوينات الكلسية الفريدة من الصواعد والنوازل ذات الأحجام المتباينة والمناظر الجمالية العجيبة التي تتخذ هيئة أعمدة أو مجسمات حيوانية أو وجوه بشرية تشكلت ببطء عبر ملايين السنين بمعدل بضع مليمترات كل 100 سنة، وهي تتألف من طيف واسع من معادن وكريستالات نادرة يأتي تكوينها على خلفية تفاعلات كيميائية بين المياه الجوفية والصخور، مصحوبة بحركة الترسبات المعدنية عبر الشقوق. وتنتشر هذه التكوينات في شبكة واسعة من الأنفاق والدهاليز الممتدة لمسافات طويلة. اكتشاف تجاويف سرية ما زال يحيطها الغموض، وحجرات نحتت ببراعة في الصخور. وثمة 3 قاعات كبيرة غريبة الشكل فريدة التكوين، وهي قاعة السيوف كون صواعدها ونوازلها تتخذ هيئة السيوف، وقاعة الملك التي عثر فيها على حفريات غريبة وأثريات وتحف قديمة ومجموعة من الأواني الفخارية التي تتنوع أشكالها وتتباين أحجامها. أما القاعة الثالثة
فهي قاعة المجاهدين عند المدخل الرئيسي للكهوف، وهناك جدار أبيض يشبه الرخام تكوينه الجيولوجي أغرب من الخيال، فعندما ينقر عليه يصدر أصواتا حزينة، بل بالأحرى نغمات موسيقية دراماتيكية. يقول المنقبون: إذا وجدت أثرا فاعلم أنك بجانب كنز. لقد ارتبطت هذه الكهوف المتشابكة عند السكان المحليين بوجود كنوز ودفائن تحرسها الحيات منذ زمن بعيد، ويدعي بعضهم أنه عثر على مكامنها، إلا أنه ارتعد وخاف، ولما عاد مرة أخرى مع رفيق وجد المكمن قد أغلق تماما وبشكل غامض. وفي الإرث الشعبي ثمة حكايات أشبه بالأساطير تشير إلى كنوز ثمينة مدفونة في الداخل تعود إلى حضارات قديمة، وأشارت هذه الحكايات إلى أن سبب إخفاء الكنوز هنا هو حفظها وحمايتها من اللصوص. وأكثر ما يشاع عن هذه الكهوف جن العالم السفلي الذي يلجأ إلى دهاليزها الضيقة نهارا ويخرج ليلا ليتجول على مشارف الصحراء. والحكايات التي قيلت لنا عن ذلك كثيرة، إلا أن جلها خارج تماما عن المنطق. هل لأن هذه الحكايات خاصة بعوالم أخرى غير مرئية ويصعب تصديقها؟ ربما. يقول أحدهم إن ما شاهده من ظلال متحركة تظهر على نحو متقطع وغامض في الزوايا المظلمة داخل الكهوف تجعلني أميل إلى فرضية وجود مثل هذه المخلوقات. يتفق معه في ذلك أكثر من واحد التقينا به. فهل تصدق أنت ذلك؟ أنا شخصيا رغم إيمان الراسخ بوجود الجن حيث ورد ذكره في القرآن الكريم والكتب السماوية الأخرى، إلا أنني لا أستطيع الجزم بوجوده داخل هذه الكهوف لضعف الأسانيد التي اعتمد عليها أصحاب المرويات. وإليكم المفاجأة التي وعدناكم بها، وهي وثوقية العلاقة بين كهوف تلمسان وقوم عاد. لقد أبحرنا في بطون كتب التاريخ ووجدنا إشارات تفضي حقا إلى وجود هذه العلاقة، واستندنا في ذلك على: أولا، كتابات تاريخية لباحثين ومؤرخين كبار مشهود لهم بالمصداقية، من أمثال الرائد الأول لعلم الاجتماع ابن خلدون وابن أبي زرع، الذين زاروا الكهوف ووقفوا على أطلالها وآثارها وتحدثوا عن عجائبها وغرائبها. ثانيا، يتفق القائمون على الموقع ومن بينهم السيد إبراهيم عبد الحق المشرف على الكهوف أن المرويات التاريخية المتوارثة تشير إلى أن جماعة من قوم عاد كانوا يأتون إلى الكهوف ويمكثوا وقتا ليتعبدوا ويمارسوا طقوسا دينية ثم يغادرون، واستمروا في ذلك سنوات طويلة. ومن ثم التصق اسم الكهوف عند السكان المحليين بالقبائل الرحل من قوم عاد. وفي هذا السياق كانت الحضارات القديمة التي تعاقبت في أرض الجزائر تنظر إلى هذه الكهوف باعتبارها مكان للتعبد، حيث كانت عديد من الطوائف الدينية عبر العصور ترى فيها بوابة إلى عالم آخر ومركز للطاقة الروحية. شاركنا برأيك. نرحب بتعليقات مشاهدينا الكرام، ونأمل أن تتسم التعليقات بالآراء الجادة التي تحظى منا بكل تقدير واحترام. ولا تنسوا الدعم والاشتراك في القناة.